السلام عليكم، عاملين ايه يا حلوين؟ يا رب تكونوا بخير. ان شاء الله هنكمل جولتنا في الجزء الثاني من الكتريك هاوس وعرضهم الحلوه جدا لعيد الام. يلا لايك على السريع، واللي ما شافش الفيديو الجزء الاول هسيبه لكم في اول كومنت. ده الفرن ده 45 لتر. ده فيه شوايه وفي مروحه. تمام. ده نازل عليه عرض عامل 850 جنيه. ده دوري برضو، دي صناعه مصريه. تمام. ومعاكي ضمان سنه عليه. ده 45 لتر. ماشي. عندك اللي تحتيه ده 48 لتر برضو بنفس المواصفات. في شوايه وفي مروحه وفي اضاءه طبعا. ده اساسي. المروحه دي طبعا عشان البيت بتوزع السخونيه، الحاجات تتسوى في وقت واحد. تمام. عندك منه مقاسات مختلفه بقى كتيره جدا. عندك 45 زي كده برضو. وعندك اللي تحتيه ده دي مش ماركه جروي صح؟ دي ايتك برضو حاجه. احنا برضو الايجنت بتاعنا في مصر. ده احنا الايجنت بتاعنا في مصر موجوده. اي حاجه بتاخديها برضو اهي. وعندك اللي تحت ده 45 لتر. بس ده فيه اللي هو معاه عينين. تمام. في عينين فوق برضو تسويه وتسخين. اللي هو ده. استاذنك. طبعا عندي ده 36 هو نفس المقاسات دي، بس المسافه هتلاقي مثلا حاجه 45 في ده 36. ده برضه فيه شوايه ومروحه واضاءه من جوه. تمام. عندك العجان ده طبعا فيه كل الاكسسوار بتاعه. ده مضرب البيت بتاعه. تمام. ده الخفق بتاعه. وده بتاع العظم، ده اللي هو بنلم بيه العظم في الاخر خالص. تمام. ومعاه خلاط برضه نازل عليه هديه كامل يعني. كامل تعمل فيه كل حاجه ما شاء الله. ده مساحته 4.5 لتر. ده عامل 1699. الحله بتاعته لا كام سرعه؟ هو السرعه انت بتتحكم في السرعه زي ما انت عايز. يعني هو بسرعه اقصى حاجه قدره ليه 1000 واط. انت بتتحكمي بتبداي بيبدا معاكي من 0 واط لحد 1000 واط يوصل معاكي. تمام. على حسب انت محتاجه سرعه قد ايه او محتاجه. في منه نازل معاه المفرمه بتاعته اللي هو ده نفس الشيء، بس بيبقى نازل معاه المفرمه واللي هي بتاعت الكوبيبه. و1200 واط كمان. ده 1200 واط طبعا. ده بكام بقى؟ ده نازل عليه عرض عامل 2300. لونه حلو. ده في منه الوان طبعا. طبعا في الالوان. عندك الابيض والاسود. تمام. في طبعا نسيت اقول لك على الهاند بلندر ده كمان. ده حاجه ممتازه جدا. ده 1000 واط. تمام. ده معاه اللي هي الدراع بتاع الصوت بتاع الشوربه. ومعاك مضرب البيض. ومعاك اللي هي بتاعت المباشر برضه اللي انت تعملي بقى عايزه تعملي شيبسي، عايزه تبشري حاجه. تمام. بارد وسخن ولا بارد وسخن؟ لا بارد وسخن الاثنين. هو معاه الدراع الستانلس كمان. تمام. ماشي. ده نازل عليه عرض عامل 790. سعر ممتاز والله. وعندك المكاوي طبعا. عندك بيبقى عندي من 1600 واط. تمام. ده تيفال في حاجه زي كده سيراميك. ماشي. ده 2200 واط. دي سيراميك. بتشتغليها كبخاخ لو عايزه تستخدميه كبخاخ او كبخار. تمام. وبتحكمي في السرعه على حسب انت بتكوي ايه. برده موجوده على كل الديتيلز موجوده عليها. عندك دي برده سيرينو دي ايطالي 2400 واط تجميع صيني. ومعاكي ضمان عليها برده. وفيها ميزه لو انت نسيتيها على الهدوم بتديكي الارم. يعني بتديكي انذار ان انت نسيتيها. طبعا. بكام دي نازله على عرض عامله 350 جنيه. بس ده شريك بس. شريك بس. طب ودول برضو في حاجه عامله 1600 واط. دول برضو في منهم التيفال تلاقي اول واحده دي. وعندك التيفال وفي منها السيراميك حاجه 2000 واط. تمام. دول عاملين اللي هي ال 2000 واط عامله 299 جنيه بالظبط. 299 جنيه بالظبط. ما عنديش الصوت بتاع عندي. تمام. شفاط. في الشفاط ده مكونات ماليزي. ده ايفولفو بقى جروي. ده في مقاساته طبعا. بيبدا من 20 سم 25 سم 30 سم. تمام. ده مكونات ماليزي تجميع مصر هنا. ومعاك عليه ضمان سنه برضو. ده المقاس مثلا 25 سم. ده نازل عليه عرض عامل 350 جنيه. سواء اللون ده او اللون ده. ولا عندك اللون الثاني اللي تحت ده لا بيبقى ده 25 سم برضو. ده عامل 225. ده على فكره دي شبكه من قدام ودي طبعا الشبكه اللي بتقفل عليها من ورا.
طب العجان اللي فوق خالص ده؟ في العجان ده اللي فوق ده جروهي، تمام، نفس المواصفات اللي قلت لك اول واحد، برده معاه بتاعت عجن و بتاعت البيض، هي بتخلط البيض، ومعاه بتاع العجن بتاعه ده نزل عليه عرض عامل 400 419 بالظبط. اللي هو الكرتون اللي قدام حضرتك عامل 400 وكام؟ عامل 419. ده كام وات؟ ده 300 واط. 300. عندك ده كريمات وكده وكيك، ما ينفعش عجين طبعا. لا تعملي عجين خفيف لو انت بتعملي كيكه خفيفه بتاع، لكن العجين الكبير، العجين بتاخد بتاع العجين البيتزا الكبير والحاجات اللي احنا وريناها لك في الاول هو خالص. ده مثلا. تمام. مش عندك طعم السيراميك ده كوري، معاكي ضمان سنه عليه. اللي هو نيوفلين ده ولا حاجه ثانيه؟ لا ده كوري سيراميك. لا جروهي برضه حاجات تبع جروهي؟ طبعا. نشوف حله. ده 4 حلل. مقاسات كام؟ ده الكسرول والجريل بتاعهم. دول بكام بقى على بعض؟ دول نازل عليهم عرض 3333. معاكي ضمان سنه. 3000 كام؟ 333 سنه على السيراميك؟ ايوه. اي حاجه عليها ضمان سنه. طبعا. بصي مش هتاخدي اي حاجه من عندي، معاكي ضمان. احنا شركه على فكره، ده فرع للشركه بتاعتنا. ما انا عارف. طب وده؟ ده صاعة ناموس، في عندنا مقاس 40، في مقاس 50، في لحد 65 سم. عامل 300. ال 50 سم عامل 333. وعندك ال 40 سم عامل 299، وعندك ال 65 سم عامل 395. مش مهم لو كنت هو المقاس. في حاجة تانية قلناها؟ الدفاية؟ في الدفايات لو تيجي في العرض هنا بقى اللي معروضين هنا دول. دي اللي معاكي دي طبعا دي 800 واط، اللي هي الصغيرة دي 800 واط. دي عاملة 99 جنيه، وبرضه معاكي ضمان سنة عليها. وعندك الكبير اللي وراها دي 4 شمعة، برضه دي عاملة 399. الاثنين دول 299 ولا دي أصغر؟ دي 99 أي واحدة فيهم، هو شكل فرق اللون بس. ب 100 جنيه يعني؟ دي 100 جنيه. طب ودي؟ دي دفاية زيت صح؟ دي لا، دي دفاية عادية، دي زيت. عندك بقى المكنسة دي المكنسة تركي 1600 واط، دي شفط وطرد، وممكن تشفط مية كمان، يعني تستخدميها كده وكده. برضه دي نازل عليها عرض عاملة 1600 جنيه. تمام. ماشي. وعندك طبعا دي مكنسة 1800 واط، دي مكونات ماليزي تجميع مصر هنا، دي عاملة 850 جنيه. تمام. عندك اللي جنبها دي 2400 واط، تمام، برضه دي عاملة 1400 جنيه نازل عليها عرض. وفي اللي جنبها 2200 واط، برضه نفس الإمكانية بتاعتها، مكونات ماليزي تجميع مصري. عندك الأخيرة دي 1800 واط، دي صيني، ماشي، نازل عليها عرض عاملة 1100 جنيه. وفي اللي قدام دي اللي هي فيها دي دورق، مش دي اللي هي دورق بتصدى فيها، اللي بتلم فيها كل اللي حضرتك بتعمليه، بتتصدى، بتبقى سهلة حتى في التنظيف والحاجات دي. دي بكام بقى؟ دي نازل عليها عرض عاملة 1100. تمام. العصارة اللي انا كنت جايبه لكم، العصارة دي اخر حاجة. دي عصارة البرتقال دي عاملة 225. عامل لي خصم. كانت لونها فوشيا. في عندك الكبة برضو زي اللي انا وريتها لك، بس معاها واحدة كبيرة واحدة صغيرة، ده عرض نازل عليهم عاملة 350 جنيه. تمام. ده كل الحاجات اللي انا شرحتهم لك اللي كانوا معروض هنا. الشفاطات دي مقاساتها اللي تحت ما قلت لك عليها. احنا شرحنا الشفاطات. الصواعق والخلاصات والمكان.